السلام. ها؟ سير. السلام عليكم الخوت. اخوتي، راه حنا مغاربة وجينا لليونان، كنصحابو ريوسنا جايين لاوروبا. الساعة جينا عند واحد الكنس اللي ما كيخافش الله، راه شدونا خشاونا في واحد الحبس، ما كيجيبوا لينا لا ماكله لا والو. عك عك عباد الله، اللي كيسمع هاد الفيديو ولا هاد الميساجات ولا داكشي اخويا هضروا علينا، راه لا عتيق لا رحيم سوى الله. راه الدراري الصغار، الناس جاية، الدراري كانوا كيقراو، ولاد فاس، ولاد كازا، ولاد خريبكا، كيصحابوا ريوسهم غاديين الالمان. الساعة جاو خشاونا هنا خويا في واحد الحبس، راه كيتعداو علينا وكيتكرفصوا علينا وما كيجيبوش لينا الماكلة حتى لديك الثلاثة ولا الربعه. واش من ماكله؟ الماكلة ديال العدو الكافر بالله والقميع. واش غنقول لكم؟ لا اله الا الله ومحمد رسول الله. بغينا نعرفوا السبب علاش. بغينا نعرفوا السبب علاش. اللي كيسمعنا في المغرب واللي كيسمع في المسؤوليات، انا الاسم ديالي بداوي ميلود، ود كازابلانكا، ود حي زرهون، العمالة ديال سيدي مومن. عك عك عباد الله، هادشي اللي كيديروا لينا راه ماشي معقول. والمهم اخويا، اللي شاف هادشي هذا يعاود يسجل ويعاود يلوح ويعاود يلوح ويعاود يلوح، partager وعاودوا اخويا، راه حنا ما نعاودش لك. والله ينصر الملك ديالنا، وبغيناكم تدخلوا.